بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية les amis، توحشناكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، خدمة جديدة. بدينا واحد ال meuble plus quatre. تادو معنا كاينين ربعة طابلوات، ها هما ديال 27 الاخوان. هذا الطابلو ديال 27 ربعة، وعندنا جوج ديال 14، واحد ديال الدروج، حسب la terre millimétrée ديال الدروج و سميتو. وعندنا هنا جبنا واحد غير يلا باش بدينا جبنا واحد 100 ديال البواطات. بدينا جبنا هنا l'orange، عندنا كاين هنا، عندنا هنايا ال gorge، وعندنا هنايا boîte flexion. هاهي شوفوا معنا ال lap، كلشي ال lap هذا هو اللي كاين الاخوان، كلشي ال lap. ايوا هذا هو اللي كاين الاخوان. تشاهدوا معنا، كاين عندنا هنا كلشي. هذا صالون، هذا صالون، كيتشاهدوا معنا الاخوان، هذا صالون، هذا la cour. تشاهدوا معنا، انا دابا راه حاليا انا كاين في ال deuxième، كاين في ال deuxième. ايوا كاين عندنا هذا، كتشاهدوا معنا هذا بيت النعاس. كاين عندنا هذا تا هو بيت النعاس، كتشاهدتو معنا هذا تا هو بيت النعاس. عندنا هذه كوزينة، هذه كوزينة، هذه كوزينة. كاين عندنا هذا دوش، هذا دوش، ايوا هذا مريح، هذا هو اللي كاين. ايوا السلعة وريناكم، ان شاء الله نصور معكم الصالون. ها هو درنا فيه على حساب بلازما، هو ان شاء الله هنايا بدينا نحفرو، هنايا بدينا الاشغال. ما تنساوش تدعمونا الاخوان وتبارطاجيو كاع الاخوان. وهنا ان شاء الله غنديرو هاد السويتات هنايا، هاد البلاصه درنا فيها حساب la terre-fond، ها هو هنا هاد البلاصه درنا فيها حساب la terre-fond. ايوا هذا هو الاخوان، هنا درنا الحساب الدخلة السارو ديال ال interrupteur. هنا تاني درنا الحساب الناموسية، هنا بيت النعاس درنا double va-et-vient و prise. هنا تاني درنا double va-et-vient و prise. هنا هذا هو اللي كاين. هنا درنا الساروت ديال الباركو والساروت هنا ديال ال cache-rideau. ال cache-rideau فين هو الاخوان؟ ايوا تحياتي للخوت، ما تنساوناش بال partage ديالكم وال like ديالكم، ومرحبا بكم عند خوكم سيمو بطال. تحياتي كاع الاخوان، وهذا هو اللي كاين. ايوا هاد ال première باقا la cour، la cour ها هو، هادي ال première، la cour باقا ما تفصلش ال première، حنا غنبداو ان شاء الله في deuxième و troisième والفوق. تحياتي من عند المنبر. ايوا الخوت ما تنساوناش بال like ديالكم وال partage ديالكم، وتحياتي من هذا المنبر. الله يوفق كاع الحريفية والمهنيين، الله يسخر الجميع. تحياتي.